ده ويسهل السؤال. هل حضرتك يعني لا تمانعين في علاقة بين رجل ورجل أو امرأة وامرأة؟ مش أنا اللي أمانع، لا بس حضرتك رأي شخصي. أنا شخصيا ما حصليش، يعني أنا بحكم تربيتي وظروفي وحياتي كل حياتي كانت علاقتي الجنسية مع الرجل الجنسية. لا بالنسبة للآخرين لكن الآخرين هم أحرار. أنا لا أمانع، أنا لي أصدقاء وصديقات بيحبوا نفس الجنس، كل واحد حر. يعني جهة أساسية لأن أنا أدعو لحد. هم اتسألت سؤال في أحد البرامج في أحد القنوات الفضائية، هل أنت مع الترخيص بالدعارة؟ فأنا قلت إنه بعد اللي احنا بنشوفه ده قد تكون الترخيص بالدعارة لصالح المجتمع وليس ضده، لأن احنا شايفين، طب حاول، احنا شايفين دعارة في المجتمع العربي موجودة، مش المجتمع العربي بس، في العالم كله، ودي مهنة احنا عارفين ان ما حدش قادر يقضي عليها وموجودة من قديم الأزل. قلت لها رغم ان احنا بلاد عربية وإسلامية وصعب، يعني أنا دي اتقالت، لكن أنا بقول إن الترخيص قد يكون في صالح المجتمع. في إيه؟ إنك بتحمي المجتمع من حاجات كتير قوي. المرأة بقى زي موحد، بقوا زي العساكر، تشوفوا في الشارع حتة عساكر كلهم، حولوا نسواننا الغفر من الآخر. حكومة بتجلد اللي يروح لها يشكي لها في الاسم، بتجلده تنفخه. دكتور يا عم خرارك ده راجل بقه ملان زباله. في ايه؟ لا شوف الجامعه دلوقتي الحجاب واصوله والنقاب، اشكرك، والوليه تطلع خرملك عين واحده كده، مين ده؟ القنطروس مثلا؟ في ايه؟ طيب اشكرك.
أنزلنا عليك الكتاب للناس. في سورة هذه؟ سورة الرمز الآية 41. لا يوجد في القرآن الكريم سورة الرمز. فمن اهتدى فلنفسه. في كتاب الله لا توجد سورة الرمز إطلاقا. الآية 41 ليس عندنا سورة الغاشية قرأت عليك. سورة الغاشية موجودة في كتاب الله. سورة الرمز لا توجد في القرآن. بس اسمح لي. ومن أضل فإن ضلوا عليها وما أنت عليهم بوكيل. هذا ليس قرآن. هذا قرآن. هذا لا يوجد. ارجع للقرآن. أنا مش المصادر. لا يوجد عندنا سورة الرمز. عندنا سورة الزمر. الزمر العفو. الزمر. طيب. سورة الزمر. ثم بعدين الآية كلها كما يقول المسلم كلها ملخبطة. نرجع للنص. أنا بعدين إذا اعتقادي إذا ترد على الشيخ من ناحية علمانية يكون أفضل. لا هو راح أرد عليه. أولا يعني ما قيل عن يعني أنه هو الدكتور علماني؟ كلها والله ما بعرف. كلها في الدكتور علماني؟ كلها لأن الأستاذ. لا أنا قصدي إنه أنت علماني. نعم أنا علماني. سيدة إقبال، أنا على هذا السؤال كان عندي سؤال مستحي أسأله، ممكن أسأله؟ تفضل. طيب، أنت ترين أن الحجاب قضية شخصية، اللي تحب تتحجب تتحجب، واللي ما تتحجب تتحجب، المفروض ما أحد يضغط عليها. طيب، لماذا ذكرتي حضرتك أن لو بنتك تحجبت ستتبرئي منها؟ لأنها ابنتي. إذا سترهبيها. ويجب أن تؤمن بما أؤمن به وهي بنتك لازم تلغي عقلها وتؤمن بما تؤمنين به أنت؟ لا ألغي عقلها إطلاقا. طيب إذا اتركي لها حريتها الشخصية.